السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو الثاني ديالنا إن شاء الله ديال درس l'argumentation، يعني غادي نشوفوا الفقرة الثانية الخاصة ب la situation de l'argumentation ولا اللي كيتسماو ب les procédés de l'argumentation. المهم كتذكير، يعني في الحصة السابقة كنا شفنا la définition، يعني التعريف تاع l'argumentation، وشفنا 3 ديال les caractéristiques اللي كيتميزوا بهم هاد النصوص الجدلية على النصوص الأخرى. En plus شفنا l'objectif du discours argumentatif اللي قلنا على انه من الاهداف ديال discours argumentatif هو transmettre une conviction، يعني نقل واحد القناعة، délibérer المداولة أو كتسمى بالتشاور، justifier ou mettre en question يعني البرهنة، يعني كتبرهن على l'argumentation ديالك. بالنسبة لهذه الفقرة الثانية ان شاء الله، يعني غادي نحاولوا نشوفوا la situation de l'argumentation، يعني الحالات ديال l'argumentation، يعني كيفاش كنعرفوا واحد الحالة ديال الجدال، مفهوم، ولا كيفاش كندرسوها. من اهم les procédés de l'argumentation كاين عندنا le thème يعني الموضوع، la problématique الاشكاليه، la thèse الاطروحه، les arguments الحجج، و les exemples اللي هما الامثلة. Donc على بركة الله نشوفوا أول فقرة ديالنا. كما كتلاحظوا معايا هنايا، يعني غادي نشوفوا les procédés de l'argumentation، يعني الآليات ديال الجدل. Quels que soient les domaines, il est préférable de déterminer la situation d'argumentation au moyen des questions suivantes. يعني مهما كان يعني المجال، كيتفضل دائما نحددوا الحالة ديال الجدل باستعمال الأسئلة التالية. Quel est le sujet ou le propos، يعني كنقولوا شنو هو الموضوع اللي كاين عندنا. Sujet هو ال propos نيت، نفس المعنى. À quel domaine appartient-il، اش من مجال لاش كينتمي هاد la situation ديال l'argumentation، واش sciences العلوم، santé الصحة، sport الرياضة، littérature الأدب، politique السياسة، et cetera. Quel est l'objet de controverse، يعني شنو هو الموضوع ديال الجدل. De quel problème s'agit-il، اشنا هو الإشكال اللي كاين عندنا. Quel est l'argumentateur، شكون هو المجادل. Un individu، un groupe، واش هو فرد أو جماعة. Quel est l'auditoire ou le public cible، يعني شكون هو الجمهور ولا اللي كنقصدو به le public ciblé، يعني الجمهور المستهدف. Est-il présent ou absent، يعني واش هو حاضر أو غائب، واش كاين ولا غائب. Dans quel but argumente-t-on، يعني اش من هدف علاش كنتجادلو. Quelle est l'idée، شنو هي الفكرة اللي عندنا. Quelle thèse veut-on faire accepter، شنو هي الأطروحة اللي بغينا نقبلوها. Par quel moyen، عن طريق شنو هما الأدوات اللي استخدمنا، يعني بأي وسيلة. Des arguments rationnels، واش هما حجج يعني منطقية عقلانية. Non rationnels، يعني غير عقلانية. غادي نحاول نعطيكم واحد l'exemple يعني باش تفهموا فيه مزيان كيفاش كنستخدموا هاد les questions باش نتلقاو la situation d'argumentation. كاين عندنا واحد l'exercice هنايا اللي مطلوب منا فيه déterminer la situation de l'argumentation. عندنا le sujet هو la hausse des frais de scolarité à l'université، يعني الارتفاع ديال الرسوم الجامعية، يعني الخلاص ديال الجامعة. Le thème، هنا غادي خصنا نحددو شنو هو le thème ديالنا، يعني الموضوع ديالنا. هاد le thème الفرق بينه وبين sujet، le thème هو كيقدر يكون عام، مفهوم، يعني كيقدر يكون واحد الموضوع كبير، هذاك الموضوع الكبير مشتق منه les sujets، يعني كنستخرجوا منهم les sujets. OK. La problématique، faut-il accepter la hausse des frais de scolarité، واش نقبلوا الزيادة ديال الرسوم الدراسية، هذا معطي لينا في المعطيات. L'argumentateur، يعني شكون هو اللي غيكون مجادل. L'auditoire، شكون هو الجمهور ولا داك المتلقي ال récepteur. Le but، شنو هو الهدف ديالنا من هاد l'argumentation. و les moyens، شنو هما الامكانيات ولا الادوات اللي استخدمنا في هاد l'argumentation. هنا في la réponse ديالنا كما كتلاحظوا معايا عندي واحد l'exemple. Le sujet: la hausse des frais de scolarité à l'université، يعني الارتفاع كما قلنا ديال الرسوم الجامعيه. Le thème هو celui de l'éducation، يعني داك الشيء كيكون مرتبط بالتعليم. La problématique: faut-il accepter la hausse des frais de scolarité، واش يمكن لينا نقبلوا الارتفاع ديال الرسوم المدرسيه؟ هذا هو الاشكال ديالنا في هذا الموضوع. L'argumentateur اللي هو l'émetteur، يعني المجادل هو ذاك المرسل. L'association des étudiants، يعني تقدر تكون جمعيات ديال الطلاب. L'auditoire، يعني الجمهور ولا كنسميوه ب le récepteur، يعني المستقبل. يقدر يكون le gouvernement، يعني الحكومة، et en particulier وبالاخص le ministre de l'enseignement supérieur، يعني وبالاخص وزير التعليم العالي. هذا هو l'auditoire. Le but، يعني الهدف ديالنا، empêcher la hausse prévue، يعني منع الارتفاع المتوقع. Donc la thèse est: la hausse est inacceptable، يعني الارتفاع غير مقبول. يعني الاطروحه ديالتنا هنايا في هذا الموضوع ولا في هاد la situation d'argumentation هي الرفض ديال الارتفاع، يعني الزياده غير مقبوله. Les moyens هما عباره عن des arguments à l'appui de la thèse، يعني حجج داعمه للاطروحه. Des arguments contre la thèse adverse، يعني حجج ضد الأطروحة المعاكسة ولا المعارضة. يعني كيكون عندنا حجج مؤيدة للأطروحة ديالتنا وفي نفس الوقت عندنا حجج معارضة للأطروحة المنافسة ديالتنا. Donc هذا واحد l'exemple ديالنا اللي حاولنا فيه، يعني on détermine la situation d'argumentation. Dans une argumentation orale ou écrite, soit qu'un émetteur délibère avant de prendre une décision, soit qu'il tente de faire admettre une thèse à quelqu'un. يعني قال لك في الجدال الشفوي أو الكتابي، يعني كيكون عندنا إما هذاك l'émetteur، يعني المتحدث، يعني كيحاول يتشاور قبل ما ياخذ شي قرار، أو كيحاول يقنع شي شخص بالأطروحة ديالو. يعني دائما حنا في واحد l'argumentation soit orale soit écrite كيكون عندنا شي شخص كيحاول يتشاور قبل ما يتخذ شي قرار، ولا كيحاول يقنع quelqu'un بالاطروحه ديالو. Pour y arriver، يعني باش نقدروا نحققوا يعني هاد الهدفين، يعني ديال التشاور قبل ما نتخذوا شي قرار ولا ديال نقنعوا شي شخص، il sert d'arguments pertinents، يعني كيحاول يستخدم داك l'émetteur d'arguments pertinents، يعني حجاج مرتبطة en relation directe avec l'idée qu'il soutient، يعني كتكون مرتبطة بشكل مباشر مع الفكرة اللي كيدعم، et crédibles، وكتكون أيضا معقولة، يعني qu'il juge acceptables، يعني اللي عندها واحد la valeur acceptable، يعني واحد المنطق نقدروا نقبلوه. Les procédés de l'argumentation se présentent comme suit. الآليات ديال الجدل كنقدموها كالتالي. اول حاجه اللي عندنا اكيد يعني في ال procédé de l'argumentation اللي هي le thème، الموضوع. يعني حنا بغينا نتجادلوا نديروا عمليه الجدال، خاصنا شي موضوع علاش غادي نتجادلوا، مفهوم؟ Donc le thème est un sujet de discussion plus ou moins précis. يعني هنا كما قلنا le thème كيعني الموضوع بالعربيه، هو عباره عن sujet، يعني هو عباره عن موضوع نيت ديال النقاش، كيكون اكثر او اقل دقه. يعني يقدر يكون واحد الموضوع عام كبير ويقدر يكون دقيق. هذا هو المقصود ب le thème، مفهوم؟ يعني يقدر هذا le thème يكون عباره عن sujet يعني plus précis دقيق، ولا يقدر يكون عباره عن sujet moins précis، يعني اقل دقه، يعني عام. Exemple de thème، هنا مثال ديال الموضوع تاع le thème: les transformations du marché du travail، يعني التحولات ديال سوق الشغل. يعني هذا موضوع كبير. كنلاحظوا انه عندنا des transformations du marché du travail، يعني التحولات ديال سوق الشغل. Les sujets extraits، يعني المواضيع المقتطفه منه من هذا le thème، نقدروا نخرجوا منه chômage des jeunes، يعني البطاله، بطاله الشباب، division du travail، تقسيم ديال العمل، travail féminin، العمل يعني النسائي، racisme au travail، العنصرية في العمل، réduction du temps de travail، تقليل وقت العمل، conditions de travail اللي هي ظروف العمل. كنلاحظوا على ان هادو كلهم des sujets extraits من هاد le thème. Donc كما قلنا، اول procédé de l'argumentation هو le thème، اللي قلنا على انه le thème est un sujet de discussion plus ou moins précis. قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر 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 سيدنا النبي قمر.